يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقك يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وديعا عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا ولي ابن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقك يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وديعا عند الله اشفع لنا عند الله